عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سأطبق منهجية جديدة ورائعة وبسيطة، وأتمنى من الله أن تعجبكم، وإن لم تعجبكم فاكتبوا لا، وإن أعجبتكم فاكتبوا نعم. إذن الحلقة 69 من تطبيق اللغة الفرنسية. تكلم باللغة الفرنسية بسهولة. إذن سأركب جملة بفعل، وأطلب منكم أن تعطوني الفعل الذي ركبت به الجملة. Je regarderai la télévision. Je regarderai la télévision. Je regarderai la télévision. إذن je regarderai. ما هو الفعل الذي ركبت به الجملة هنا؟ La télévision. Je regarderai سأشاهد. La télévision التلفزيون أو التلفاز. إذن هنا je regarderai. إذا حذفنا أي يصبح الفعل regarder. regarder مصرف إلى المستقبل، أي le futur، مصرف إلى المستقبل. إذن الفعل هنا هو regarder، يشاهد. مثلا سأشاهد je regarde. إذا أردت أن أقول ستشاهد أنت، سأحذف ي وسأضع اس، عفوا S. Tu regarderas. Tu regarderas. ستشاهد أنت. Tu regarderas. إذا أردت أن أقول سيشاهد هو. Il regardera. سأحذف S. Il regardera la télévision. سيشاهد هو التلفاز. إذن tu regarderas ستشاهد أنت تلفاز. je regarderai سأشاهد أنا التلفاز. إذا أردت أن أقول أنا سأشاهد التلفاز سأقول je regarderai la télévision. أنت ستشاهد التلفاز tu regarderas la télévision. هو سيشاهد التلفاز il regardera la télévision. إذن هذا هو تصريف الفعل regarder إلى المستقبل. La conjugaison du verbe regarder au futur. إذن هو الفعل regarder. أول فعل سنكتبه في التعليق هو regarder. سأمر الآن إلى فعل آخر. Je travaillerai beaucoup cette semaine. Je travaillerai beaucoup cette semaine. إذن أولا اكتبوا في التعليق ما هو الفعل المصرف. افعلوا ما فعلته هنا. Je regarderai حذفت AI. إذن أنتم أيضا افعلوا ما فعلته في je regarderai. beaucoup كثيرا. إذن je travaillerai سأعمل في المستقبل beaucoup كثيرا cette semaine هذا الأسبوع. إذن cette تعني هذه، لأن semaine لا semaine، لذلك استعملنا cette. مثلا إذا أردنا أن نقول في هذا اليوم سأقول ce jour. سأستعمل ce وسأحذف de t e. إذن je travaillerai beaucoup cette semaine. سأعمل كثيرا هذا الأسبوع. ولكن الفعل هنا هو travailler. إذن سأكتب je travaillerai, c'est la conjugaison du verbe travailler
يعمل. travailler يعمل. إذن je travaillerai أو سأعمل وتصريف للفعل يعمل. travailler. إذن تعلمنا regarder وعرفنا الآن travailler. travailler يعمل. إذا أردت مثلا أن أقول أنت ستعمل كثيرا هذا الأسبوع. ستعمل كثيرا هذا الأسبوع. إذن قلنا أضيف AS وأكتب هنا tu. Tu travailleras beaucoup cette semaine. إذا أردنا أن نقول هو أو هي مثلا هي لن نستعمل il سنستعمل elle للمؤنث elle. Elle travaillera ونحذف s. Elle travaillera beaucoup cette semaine أي ستعمل كثيرا هذا الأسبوع. هي ستعمل هي للمؤنث. وإذا أردنا أن نقول مثلا سنعمل نحن سنعمل سنقول nous travaillerons ونضيف ONS بكل بساطة. أشرح لكم la conjugaison أي الصرف والتحويل بطريقة بسيطة جدا. تابعوا معي الفيديو. تابعوا معي الدرس إلى الأخير. إذن nous travaillerons beaucoup cette semaine. سنعمل كثيرا في هذا الأسبوع. سنعمل كثيرا في هذا الأسبوع. Elle travaillera ستعمل هي beaucoup cette semaine. Tu travailleras ستعمل أنت ستعمل كثيرا هذا الأسبوع. Je travaillerai سأعمل كثيرا هذا الأسبوع. سأحاول أن أضع الجمل كبيرة شيئا ما لكي تظهر لكم. إذن regarder يشاهد je regarderai la télévision. وأيضا travailler je travaillerai beaucoup cette semaine. الآن سأمر إلى manger. Il mangera avec les doigts. Les doigts. Il mangera avec les doigts. Il mangera سيأكل بالأصابع. Il mangera avec les doigts. Il mangera avec les doigts. Les doigts. إذن هنا سيأكل بالأصابع. دائما إذا أردت أن أتكلم عن نفسي سأقول je mangerai avec les doigts. Tu mangeras avec les doigts. Nous mangerons مثلا. Vous mangerez. Ils mangeront. ولكن إذا قلت كريم mangera avec les doigts. Karim mangera avec les doigts. Karim تعوض le pronom personnel il. Il mangera avec les doigts. أي il هنا تعوضها كريم. الفعل هنا manger والكل يعرف manger يأكل. manger. Je mange une pomme. Je mangerai avec les doigts. هنا أتكلم دائما عن المستقبل. Je mange une pomme هي في الحاضر. أأكل الآن. مثلا أكتب je mange avec les doigts. أأكل الآن بالأصابع. أأكل بالأصابع. Je mange avec les doigts. ولكن هنا أستعمل المستقبل. Il mangera أو je mangerai هي للمستقبل. إذن فقط تركنا الفعل كما هو عليه ووضعنا AI في je وAS في tu وA في il. الآن سأعطيكم فعل صعب شيئا ما. J'irai à la campagne. سأذهب إلى البلدة. J'irai سأذهب. إلى لا
الكومباني بلدة. إذن جيري à la campagne. الفعل هنا اكتبوا في التعليق الفعل. ضع بوز واكتبوا الفعل في التعليق. إذن الفعل جيري هو فعل شاذ أي لا يتماشى مع الأفعال السابقة، وهو الفعل aller يذهب، وهو فعل يصرف بطرق مختلفة، وهو سأشرحه بشكل دقيق. جيري سأذهب على كومباني إلى البلدة. في المستقبل عندما نتكلم عن المستقبل نقول جيري على كومباني. tu iras à la campagne. Tu iras à la campagne. Il ira à la campagne. Il ira à la campagne. إذن il ira à la campagne سيذهب إلى البلدة. ولكن إذا أردنا أن نتكلم عنه سنقول nous irons. Nous irons avec un seul R à la campagne. Vous إذا تكلمنا عن vous irez. Vous irez à la campagne. Ils الجمع هم ils iront. Ils iront à la campagne. إذن الآن شرحت لكم كيفية تصريف الفعل aller. إذن j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. سأذهب، ستذهب، سيذهب، ستذهبون، سيذهبون. الآن سأحاول أن أشرح الأفعال التالية بسرعة. Demain, je finirai de lire ce livre. Demain, je finirai de lire ce livre. Demain, je finirai de lire ce livre. Demain غدا je finirai سأنتهي de lire من قراءة ce livre هذا الكتاب. ce هذا livre الكتاب. demain غدا je finirai يعني المستقبل. demain تعني المستقبل. غدا je finirai سأنتهي. إذا حذفنا أي تصبح finir يعني الفعل finir ينهي مصرف إلى futur أي la conjugaison du verbe finir au futur إلى المستقبل. مصرف الفعل ينهي مصرف إلى المستقبل. je finirai, tu finiras avec S, tu finiras avec S, il finira avec A, il finira. أو demain Karim finira de lire ce livre. يعني صرف كما يحلو لك. سأمر إلى الجملة التالية. La semaine prochaine, il visitera le nouveau musée. La semaine prochaine, في الأسبوع المقبل, il visitera سيزور le nouveau وهو الجديد musée المتحف. المتحف الجديد musée متحف le nouveau الجديد. إذن la semaine prochaine il visitera le nouveau musée أي في الأسبوع القادم il visitera. إذا حذفنا A هنا تصبح visiter. visiter. إذن الفعل هو الفعل visiter يزور. visiter يزور. فقط نحذف النهايات. بالنسبة لجو نحذف أي أو نضيف أي. إذا أردنا تصريف الفعل نضيف له أي. إذا أردنا أن نضعه
الانفينيتيف في المصدر نحذف ai، وفي tu نحذف as. il و elle هما سيان نحذف a أو نضيف a. وفي nous نضيف أو نحذف حسب الحالة ons. وفي vous ez. وفي il avec s أو elle avec s ont. مثلا manger سنكتب manger هو المصدر، manger المصدر، ولكن إذا أردنا أن نقول je يعني سأكل je mangerai، وفي tu mangeras avec s، وفي il سأشرح بشكل مبسط بعد أن أنتهي من الكتابة mangera، وفي nous mangerons، وفي vous mangerez ez، وفي ils mangeront. إذن je mangerai، tu mangeras، il mangera، nous mangerons، vous mangerez، ils mangeront. إذن نضيف ai للفعل manger، نضيف as للفعل manger في tu، في il نضيف a للفعل manger، وفي nous نضيف ons للفعل manger، وفي vous نضيف ez، وفي vous نضيف ez، وفي il نضيف ont. وهكذا بالنسبة للأفعال جميعها إلا الفعل aller، وقد صرفته في الدرس. إذن سأعود إلى الدرس. حاولوا أن تفهموا فقط أن je نضيف ai للمصدر، يعني manger avec er، و as لي tu، و a لي il، و ons لي nous، و ez لي vous، و ont لي il. هذه النهايات يجب أن تكتبوها لو سمحتم. إذن الآن بعد أن شرحت لكم النهايات وطريقة تركيب الجمل سأعيد الشرح لكي يتضح لكم تطبيق القاعدة. إذن قلنا regardez بقيت على حالها هنا لم تتغير، فقط أضفنا ai je ai كما ذكرت لكم في القاعدة je regarderai la télévision. إذا أردت أن تقول سأشاهد التلفزيون ستقول je regarderai la télévision. وأيضا بالنسبة les travailler je travaillerai بقي مصدر الفعل على حاله je travaillerai. إذن بقي المصدر je travaillerai beaucoup cette semaine. إذا أردت أن أقول سأعمل سأقول je travaillerai، وإذا أردت أن أكتبها فسأحتفظ بالمصدر وأضيف ai و as بالنسبة ل tu، و a بالنسبة ل il و elle. manger الفعل manger بقي على حاله manger، فقط أضفنا له a، والفعل aller هو من تغير، وقد شرحت لكم gérer tu iras il ira nous irons vous irez ils iront. والفعل être و avoir. finir بقي على حاله، visiter بقي على حاله. إذن القاعدة صالحة وصحيحة ورائعة ومبسطة، أنتم فقط
حاولوا أن تتعاملوا معها واكتبوا في التعليق j'ai, tu as, il a, nous, ONS, vous, EZ, il, ONT. إذا مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم مشاركة هذا الفيديو مع الجميع عبر الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر أو ما شابه، وأقول لكم هل أعجبتكم الطريقة؟ إن أعجبتكم الطريقة اكتبوا وي، وإن لم تعجبكم فاكتبوا نو، وإن أعجبتكم 50% فاكتبوا 50% وي، أو 25% وي، أو 100% وي. وأشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، ومن أراد متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فيكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة أسفل الفيديو، والضغط على بلاي ليست، وستجد قوائم تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، ويمكنك أن تشاهد الفيديوهات متى تشاء. وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.